الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قانون الإيجار القديم وموافقة مجلس النواب ويتوقف على تصديق السيد الرئيس ونشره في الجريدة للعمل به. عارفين الكلام ده، وقلنا لو السيد الرئيس ما ردش في خلال 30 يوم ايه اللي هيحصل، وإذا رد بالقبول أو رد بالرفض ايه اللي هيحصل. اتكلمنا في الحاجات دي، مش عايزين نعيدها، إنما أنا هقول زي ما بيقول يعني حاجة كنت بسمعها زمان وبحب أصحى بدري عشان أسمعها، أو كنا كده كده بنصحى بدري والله ونسمعها، وهي كلمتين وبس. الكلمتين وبس عايز أقولهم: تحرير. بالنسبة كلمتين وبس في قانون الإيجار القديم: تحرير العلاقة الإيجارية بين المالك والمستأجر وليس الطرد. واحد يقول لي ازاي يا أستاذ نحرر؟ زي ما الثعبان الأقرع قال لك أنا كنت هتجنن، مش عارف يعني إيه تحرير علاقة إيجارية ومفيش حاجة اسمها طرد. هقول لك أنا يا ثعبان يا أقرع يا والشلة بتاعتك اللي شردوا الدنيا وقلتوا هنترمي في الشوارع والناس هتترمي في الشارع وطرد الناس ومش عارف إيه، واللي عايز يعمل الشقة بتاعتها متحف وتاريخها يعني مع احترامي تاريخها ماشي، يعني كل واحد يعتز بتاريخه، بس ما تكلفيش الناس غير يعني هتعملي تاريخ ما تعمليش على حساب الناس. هتسجلي تاريخك وهتكتبي تاريخك، اكتبي في كتاب يا ستي، ما تعملوش صفحه. عايزه تبني متحف وتاخدي نشوف الجوائز اللي انت خدتيها. ها، ده السيد الغناء ام كلثوم هدوا العماره بتاعتها وبنوها فندق، وانت يعني مش عارف. السيده اللي هي يعني مع احترامي لكل الفنانين، انا ما بغلطش في حد، بس يعني عايزه تعملي ايه؟ خدي يا ست، انت عندك قولي فيلا في فيلاتك او شقه من شقتك التمليك. مش معقوله يعني، مش معقوله. المهم، هما كلمتين وبس: تحرير علاقه ايجاريه. الحكومه بتقول تحرير علاقه ايجاريه وليس الطرد. يعني ايه؟ يعني هحرر العلاقه الايجاريه، عقد بيني وبينك هيتحرر، هيتلغي خالص، ويبقى في ايه؟ توازن بين المالك والمستاجر. مفيش عقود بينك وبينه، بس مش هضربك في الشارع، هديك بديل مناسب ليك ومناسب لوضعك ولأسرتك، تاخده إيجار أو تمليك من الدولة. الدولة متكفلة بذلك. ما تقوليش بقى ريحة الحبايب وأنا متربي هنا وجدرانها هنا وأنا دافع كذا وأنا دافع كذا وأنا دافع كذا. كان في إضرار على الملاك. يعني ما تجيش تقول لي لا انا مش همشي ده على جثتي، ولا مش هنزل على جثتي وهنموت هنا ونعيش هنا. كل الكلام دوت لو اتطبق القانون بقول لك هيتطبق على الكبير والصغير، الفنان ومش فنان، على الدكتور والمهندس، على اي حد. قلنا في ناس محترمه يلي بتتكلموا وتقولوا عايزين تاريخ وعايزين كذا وعايزين نقعد مع اولادنا وبيتنا اللي احنا اللي بنيناه واحنا اللي عملناه واحنا اللي بنوضب واحنا اللي بننكس. طب ما كانتش في يوم من الايام تخليك مستاجر محترم وتعمل زي الناس المستاجرين المحترمين وراحوا قالوا لا الايجار ده ما يساويش حاجه، حرام، وسمعوا رجال الدين وسمعوا الفتاوى وراحوا حلوا قبل ما القانون ينزل وقبل حكم المحكمة وقبل السيد الرئيس ما يتكلم وقبل أي حاجة. قال لك لا، خافوا ربنا. ما عملتوش كده ليه؟ جايين دلوقتي يعني هل ال3 جنيه وال4 جنيه كانوا يعملوا حاجة؟ ده في ناس سابوهم عشان بياخدوا مواصلات أكتر، في ناس سابوهم عشان بتروح ترميهم في المحكمة. انتوا بتسوموهم واجرتم الباطن والشقق مقفولة ومتربي فيها كلاب وقطط وطيور. الشقق مهجورة، الشقق فيها فيران وفيها قطط، قافلها وغير مستغلها عشان بتدفع ايجار وانت عندك تمليك. مهم جه قانون الايجار الجديد هيعدل هذا الوضع، هيلغيه، وهي تحرير العلاقه الايجاريه بعد الفتره الانتقاليه، والاخلاء الفوري هيتحرر فيه العلاقه الايجاريه فوريه. الاخلاء الفوري اللي هو عشان واحد بيسالني سؤال بيقول لي هل الاخلاء الفوري بالنسبه للشقق الساكنه هتطبق في خلال السنه، يعني قبل القانون ولا بعد القانون؟ هقول له لا والله، القانون اتطبق
ودي كانت مقفولة، الشقة دي مغلقة، ما كانش حد ساكن فيها. يبقى انا اقدر اثبت ان الشقه دي كانت مغلقه واتفتحت في خلال 3 4 اشهر دول عشان بس يقعد يثبت حاله، بس مش من حقه يقعد، يعني عنده سكن بديل. يبقى هيتطبق باثر رجعي ولا لا؟ هيتطبق باثر رجعي، وهيتطبق ان شاء الله خلال الفتره الانتقاليه. لو انت قافل الشقه قبل القانون وقاعد 5 6 سنين 15 سنه، وجيت اليومين دول 6 اشهر، طب ما انا هروح اجيب شهاده من الكهرباء من 5 سنين، هروح اجيب شهاده من ميه 5 سنين، اي تليفونات بيانات من قاعده البيانات اللي في الحكومه هتساعد ان شاء الله في الموضوع ده. ما تقلقوش، هما كلمتين وبس. الحكومه قالت تحرير علاقه ايجاريه وليس الطرد، كلمتين وبس.